السيرة النبوية. السيرة النبوية منهج متكامل من الحياة، فيه العبرة والعظة، به تجسدت أحداث سطرت التاريخ، وصاغت الأمة من خلالها منهج الإسلام الصافي النقي في السلم والحرب، في السراء والضراء. فحياة المصطفى وسيرته حياة للأمة وقدوة لهم، فبه يقتدون وبسنته يتبعون، وللأحداث التي وقعت مؤيدة بالوحي يعتبرون. فمن خلال مئات الأحداث الهامة وتفاصيلها وعبرها ننقلكم في هذه المجموعة من مواقف تتبعها وصاغها لنا الدكتور طارق بن محمد السويدان بأسلوبه الخاص، جامعا بين الحكمة والموعظة والرواية التاريخية المتميزة. ننقلكم في هذه المجموعة والتي نأمل أن تكون خير عبرة ومعين لنا في حياتنا. فإلى هذه المجموعة الرائعة التي أنتجها المركز العالمي للإعلام بالكويت، وتملك قرطبة حقوق تسويقها لتقدمها لكم بإصدار متميز متكامل. ففي هذا الشريط يحدثنا الدكتور طارق السويدان عن قصة زمزم وبناء الكعبة ودخول الأديان السماوية إلى الجزيرة العربية، وقصة أصحاب الفيل ودخول الفرس إلى اليمن. ونفيدكم بأن جميع الحقوق محفوظة. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. وبعد، فهذه سلسلة من الدروس في سيرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، وهي أعظم سيرة وأطهر تاريخ لسيد البشر محمد صلى الله عليه وسلم. هذه السلسلة من الدروس نهدف من ورائها ليس فقط بأن نعرف المسلمين بدينهم وبسيرة نبيهم صلى الله عليه وسلم، وإنما سنرى من خلال استعراضنا لسيرة النبي صلى الله عليه وسلم كيف أن دراسة السيرة تعلمنا أشياء كثيرة. ولعل من الأشياء التي لا ينتبه إليها كثير من الناس أنه بدون فهم السيرة لا يمكن أن يفهم القرآن. كثير من الآيات الكريمة لا يمكن أن تفهم إلا بأن نرجع إلى سبب نزولها، وأسباب نزولها موجودة في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. بداية هذه السلسلة نستطيع أن نبدأها من ميلاده صلى الله عليه وسلم، ولكنني أحببت أن أبدأ قبل ذلك حتى نعرف تاريخ العرب قبل أن يأتيهم هذا النور الهادي، كيف كانوا ثم كيف صاروا بعدما جاءهم الوحي. التغيير الذي حدث في جزيرة العرب تغيير شاسع وعظيم وهائل جدا، لا يستطيع أن يتبينه الإنسان إلا بأن يرى هذه السيرة المطهرة. والبداية صعبة، إذ أن تاريخ العرب قبل الإسلام طويل، لكنني أحببت أن أبدأ مع أمر من الله سبحانه وتعالى إلى نبيه الكريم إبراهيم عليه السلام، حيث أمر الله عز وجل نبيه إبراهيم أن يأخذ زوجته هاجر وابنه الرضيع إسماعيل ويتركهم في مكة في واد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. الكعبة لم تكن بنيت، بناها إبراهيم فيما بعد، فكان وادي مكة أو بكة كان واديا خاليا ليس فيه أحد، ليس فيه بشر، ليس فيه قرية، ليس فيه مدينة، ليس فيه ماء، لم يكن فيه شيء. فمشى إبراهيم عليه السلام من فلسطين الأرض المباركة إلى مكة الأرض المباركة كذلك بأمر من الله عز وجل، وهناك
عند البيت الحرام، عند موضع البيت الحرام، ترك زوجته هاجر وابنه إسماعيل عليهم السلام، ثم انصرف. فاستغربت هاجر، اتركنا هنا، لا أرض، لا ماء، لا زرع، لا شيء، كيف؟ لا بشر، هذا ولد رضيع. فتبعته تستعطف، كيف تتركنا هنا؟ ولم يلتفت. فأخيرا قالت له: الله أمرك بذلك؟ قال: نعم. فقالت بلهجة المؤمنة الواثقة من وعد الله عز وجل: إذن لن يضيعنا، مدام هذا أمر من الله، الله سبحانه وتعالى لن يضيعنا، الله رؤوف بعباده. وانصرف إبراهيم عليه السلام. تعرفون القصة المشهورة أن هاجر عليه السلام بدأت تبحث عن الماء، أخذت تسعى بين الصفا والمروة بحثا عن الماء، تصعد على الصفا تتلفت لعلها تجد ماء أو تجد أحد، فلا تجد، فتذهب إلى المروة وتتلفت، وتركت ولدها عند موضع زمزم، وأخذت تنتقل لعلها تجد شيئا 7 مرات، وهذا أصل السعي. في هذه الأثناء كان جبريل عليه السلام قد نزل وضرب بجناحه الكريمة في الأرض، فانشقت الأرض عن بئر زمزم ونبع الماء. فكان هذا أول أمر زمزم. هذا كله حدث بعد تهدم سد مأرب. سد مأرب سد عظيم كان في اليمن، واليمن هي موطن العرب الأصيل، أصل العرب من اليمن، ما عدا القبائل الرحل، لكن العرب التي المتحضرة التي كانت مقيمة في مكان واحد كانت مقيمة فقط في اليمن، ما كان في عرب إلا في اليمن. فلما تهدم سد مأرب الذي كان يزودهم بالماء وكان مصدر الخير بالنسبة لهم، وبدأت المجاعات، بدأ الناس يهاجرون من اليمن يبحثون عن الرزق، وانتشروا في الجزيرة، وكل قبيلة أخذت لها موطن. فثقيف ذهبت إلى الطائف، والغساسنة وصلوا إلى تخوم الشام، أطراف الشام. أما المناذرة فوصلوا إلى حدود العراق، وهكذا انتشروا في الجزيرة. في هذه الأثناء عندما خرق جبريل عليه السلام الأرض بجناحه فانفجرت زمزم، كانت قبيلة من قبائل العرب تبحث عن ماء تسكن حوله، هي قبيلة جرهم، وكانت مارة قرب مكة. لما ظهر الماء بدأت الطيور تحوم، فرأوا الطيور قالوا: ما هذه الطيور؟ ما عهدنا أن هنا ماء. فأرسلوا من ينظر الخبر فوجد الماء، فذهبوا إلى مكة فوجدوا هاجر عليه السلام وابنها إسماعيل عليه السلام عند الماء، وكانوا أصحاب خلق، ما هجموا وسيطروا على الماء، كانوا يستطيعون ذلك لأنهم كانوا أصحاب خلق. استأذنوا هاجر، قالوا: هذا الماء لك، فهل تأذنين لنا أن نسكن عند هذا الماء ونعطيك أجرة على هذا الماء؟ فقالت: نعم. فمن هنا كان مصدر رزق هاجر عليه السلام ورزق ابنها إسماعيل، الله سبحانه وتعالى سخر له. ففعلا سكنت قبيلة جرهم في مكة وبنت زمزم، بنت حوضا لزمزم، وما كانت الكعبة بنيت حتى ذلك الوقت. إسماعيل عليه السلام ما كان عربيا، كان من فلسطين، وإبراهيم عليه السلام كان جاء من فلسطين وأصلهم من شمال العراق، فما كانوا يتكلمون أصلا العربية، فتعلموا العربية، تعلم إسماعيل العربية من جرهم، ولما كبر تزوج من جرهم، ولذلك تسمى سلالة إسماعيل عليه السلام العرب المستعربة، ما كانوا أصلا عربا، تعربوا. وإسماعيل عليه السلام هو أبونا أبو النبي صلى الله عليه وسلم.
لما كبر إسماعيل عليه السلام جاء أمرا تاليا من الله عز وجل